Bon, الحمد لله, tout ça se passe bien. Ça fait 3 jours رانا هنايا في قطر. رانا en pleine préparation pour le match اللي يستنى فينا demain ان شاء الله face قطر، اللي راهو هما تاني comme ils sont en train de préparer la Coupe d'Asie. وان شاء الله on va tout faire pour être prêt le jour J ان شاء الله. يعني la chance هذه اللي جاتنا و y a une bonne ambiance يعني في le groupe، مع le staff technique، مع le staff médical كامل، يعني المجموعه tout va bien. تحضيرات تمشي بشكل جيد. ان شاء الله on va faire une bonne prestation، surtout من le coach اللي يستنى فينا، يعني d'après le travail اللي on fait، on préparé باش نكونوا واجدين le jour J ان شاء الله. On va tout faire ان شاء الله pour être à l'abri ان شاء الله. السلام عليكم، الحمد لله التحضيرات راهي مليحه. رانا نبريبارو الماتش تاعنا الغدوه ان شاء الله في اجواء مميزه ان شاء الله. الزملاء تاعي راهم bien concentrés ان شاء الله. رانا محضرين باش نعملوا résultat مليح ان شاء الله ولما لا الفوز ان شاء الله. وكما قلت، l'ambiance كيما l'équipe A، كل اللاعبين معولين ان شاء الله باش يمدوا كل اللي عليهم باش parce que المدرب قال لهم يعجبني نطلع في ال groupe ان شاء الله. عندهم les qualités وربي يوفقهم ان شاء الله غدوه ان شاء الله. اول حاجه السلام عليكم. كما راكم تشوفوا التحضيرات تاعنا اليوم الثالث على التوالي في قطر في الدوحه. رانا نبريباريو le match ان شاء الله pour demain. و pour l'ambiance كما راكم تشوفوا، الله يبارك، عندنا bon groupe اللي ولاد فاميليا، ما تما ما نبانوش كاع. C'est la première fois اللي نتلاقاو. كاين des joueurs وين تما كيما انا la première fois اللي نجي، ما حسيتش روحي تما جا غريب. Voilà، ان شاء الله كما يقول غدوه نديرو un bon match، خاصه مع اقتراب la Coupe d'Afrique. ان شاء الله كل واحد يمد يدير اللي عليه باش يبين la valeur تاعو لل staff، الشيخ ال coach جمال بالماضي، وان شاء الله pourquoi pas يدي واحد فينا ولا deux اللي يستاهل تما يروح la Coupe d'Afrique ان شاء الله. Bon، السلام عليكم. وين stage وين جاز bien، وين حضرنا في سيدي موسى، وين كاين l'ambiance، les joueurs كيما يقولوا معين مسؤوليه، نحضروا في اجواء مليحه ان شاء الله. دوك هنا غدوه les joueurs كاع ان شاء الله يبينوا، غدوه يبينوا ال coach القيمه تاعهم ان شاء الله. ان شاء الله victoire ان شاء الله. وين coach جمال بالماضي وين دار فيا ثقه، وين لعبني ماتش تاع طوغو، الحمد لله وين جبنا la qualification. ان شاء الله هنا واحد يزيد يخدم ويزيد نفرحوه ان شاء الله. والله كاع خاوه خاوه. وين انا جيت وين عاونوني les joueurs، وقفوا معايا، قالوا لي لعب لعبك. الحمد لله وين تكاليفينا تماك. ولا هنا كاع les joueurs كاع نعرفهم، l'ambiance كاع خاوه خاوه. ان شاء الله هنا نبريباريو bien، ان شاء الله غدوه تكون النتيجه ان شاء الله.